السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم حنايا في هاد الخرجه هادية في هاد النهار. راه ملي خرجنا مع 6 ديال الصباح تبارك الله، نهار الخالفه تبارك الله، والاخوان هما معنا هنايا. قول لي اخي محمد شنو عندك تما؟ عندي تما دابا كاينين مطيشه والبطاطا والبطاطا حلوه تبارك الله اخي محمد. ورانا في الجبال ديال مكداسن. الجبال ديال مكداسن ياك. وراه داكشي كيشاهي يا اخي محمد كيظهر عندك تما. داكشي كيشاهي. داكشي واعر اخي تبارك الله. نمشي انا خدام دابا. الماكله ديال الخلا تبارك الله كتجي واعره. ديال الطبيعه. الطبيعه الطبيعه كتكون ديما مزيان. السي بوزيان راه هو السي بوزيان ها هو انا عاود كيشتغل مشغول. واخي محمد كيرجع محمد ياك ما عييتي يا اخي محمد؟ لا هو كان ارتاح اخي محمد ارتاح. ومزيان بعد هذا النهار ياك. حق تبارك الله اخي محمد من الصباح ياك. من الصباح انا كنخلفو تبارك الله. غير العافيه عندك تخرج علينا راه البيت الموطي هذا. فين هو البيت المنطي؟ هذاك الخش من تما باش راج بالدسه كتبان. راج شحال تبارك الله اخي نهار الخالفه زعما الحمد لله. ملي عطانا الله هذه النعمه ديال الانسان باقي كيخلف ويخرج ويشوف، هذه واحد النعمه من عند الله سبحانه وتعالى. كاين اخر ما كيعرفهاش. كاين بزاف الناس مغبونين بهذه النعمه هذه. لا والو. الناس خصها تخرج اصبر الصحه ديالها. سمعوا الاخوان شنو كيقول لكم محمد؟ اسمع خصهم يخرجوا لا نسك واخا يكون كيما كان يمشي قد جهده، ولكن يحاول يعمل المجهود ديالو يمشي شويه في الطبيعه. الله يبدي. اخي مصطفى تبارك الله عليك اخي. الله يبارك فيك، الله يرحم والديك. وكيفاش جاتك هذه الرحله اليوم؟ مزيان؟ مزيان اخي مصطفى. لا مكموله، كيتسمى الدراري مكمولين. كلشي مكمل تبارك الله، كلشي مكمل. وكيكونوا الدراري مكمولين كيكون نشاط زايد عاود. الله يبدي. الحمد لله. الاخوان ديالنا عاود تبارك الله. الاخ بوزياد عاود هو كيصور هنا عاود. بوزياد المهنه ديالو عاود. تبارك الله عليك اخاي بوزياد. بوزياد تبارك الله عليك اخاي. الله يبارك فيك. مزيان بوفعايل. كلشي مزيان. كلشي مزيان اخاي بوزياد الحمد لله. الحمد لله. ترى السردين معروف. الله يودي قول لي السردي اليوم ان شاء الله ياك. اي والله. ما تحرقناش داك الخضره من تحت. مكان اخي واحد المكان زعما باش نقول لك اخي. طبيعه شجر الهواء مزيان اللهم لك الحمد. سي بوزيان اخويا كي داير مع الصحه؟ الحمد لله. واش عجبك شي هاد الطراجي اليوم؟ اليوم نهار مزيون. زيون ياك. فيه الطبيعه زايده. في النهار مبرد. يا بسم الله. لكن العقبه اللي طلعنا مليها لو كان الحراره صعيبه شويه ياك. اخويا. يا ديك عرقنا. ورد يديك نتجاد تطوان. جمع داك الدنيا راه. تطوان فين هي؟ حنا فين حنا؟ شو تيطوان فيك كتبان شو راه. عاود راه فين هو؟ راه أزلا ولا شنو هذيك أزلا ياك؟ فين هي أزلا فين هي؟ البحر هذيك راه بين جبوله. هذيك الضبابه ياك. هذيك البحر هذيك. تبارك الله. قول لي دابا اليوم الغدا غنتغداو هنا ان شاء الله ياك. ان شاء الله غنتغداو. ان شاء الله يا ربي. نصليو وننطلقوا مع العصر ان شاء الله. نرتاحوا ان شاء الله. دابا حنا هنا حتى العصر. ان شاء الله. قلت جات معتبره. لا واعره اخي الكلسه هنايا زعما. فجه انت كتشوفها. والله الا الكلسه مخيره هنايا. العمراني يختار هذا الموضوع كدري. مشينا قبالو قلنا صافي. قول انت اخي
المشاهدين. ورحنا معكم الله يا فيما كنا غادي نصور لكم ان شاء الله. الله يا تشوفوا معنا الطبيعه، تشوفوا معنا تمتعوا مع راسكم الله يا ودي بالصحة والعافية. الحمد لله. الله إلا خير حميد رجعتي منور مع راسك. الحمد لله اللهم لك الحمد. هادشي هذا كلشي بفضل الله، والانسان ملي كيخرج مع الصحبه مزيانه والانسان فهمتي. الله يا اخي الاخوان ديالنا عاود تبارك الله اختار الرفيق قبل الطريق. الحمد لله. ايوا اخوتي شكرا على المشاهده تحية طيبة وتحيه خالصه من القلب ان شاء الله، وشكرا.